بسم الله الرحمن الرحيم، صلاة والسلام على الرسول الكريم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا اسفة اوي للتأخير ده كله. والله غصبا عني، كان فعلا عندي ظروف، لكن في ناس يعني اعرفهم في المستشفى وكنت طول النهار قاعدة معاهم، فما ينفعش خالص ان انا كنت اسيبهم. فمش عارفة، حتى انا عاملة الفيديو ده بقالي كتير جدا، ومش عارفة لا أعمل له مونتاج ولا أنزله بسبب الوقت اللي ما كنتش عندي وقت خالص. والحمد لله النهاردة أخيرا عرفت أعمله ونزلته لكم. يا رب يعجبكم إن شاء الله. بس لو كنت أول مرة تشوفي القناة، اللي تشتركي فيها وتدوسي على زر الجرس وتدوسي على كلمة الكل عشان يوصلك مني كل جديد، وتدوسي لايك عشان الفيديو يرتفع. النهاردة هنعمل أكلة جميلة جدا جدا، طبعا بيحبها المصريين كلهم. هي اسمها العزبون، اللي هم في ناس بيسموها المنابير، لكن احنا في اسكندرية بنقول عليها العزبان. فهي دي طبعا اللي هي الأمعاء بتاعت البقرة يعني، بس الأمعاء الدقيقة طبعا اللي هي بتاعت الأكل. وده أنا بجيب دايما العزبان البتلو. مش بجيب الشمبري. الشمبري بيبقى كبير قوي، فما بنحبش الشمبري، بيبقى أكتره رز كده، يعني تحسي إنك بتاكلي أكتر اللي في بقك رز. وبيبقى كبير قوي. لكن البتلو حلو، بيبقى القطمة كده على قد الأكلة، على قد البق كده، واحدة واحدة. وبيبقى حلو قوي. لكن الضاني اللي هو بتاع الخروف بيبقى صغير جدا، أنا ما بعرفش أعمله طبعا. جينا هنا بقى هنعرف نعمل ازاي، ننضف ازاي العزبان الأول، ده أهم حاجة. وبعد كده الحشو سهل. احنا الأول جبت العزبان زي ما انتوا شفتوا كده، وبعدين هنقلبه على الناحية التانية. طبعا بنغسله كويس من قبل ما نقلبه، نغسله، نشيل فيه تراب، نشيل فيه أي حاجة. بس أنا بسيب الحتة الدهون اللي بتبقى لازقة فيها، لأن دي أما بتتعمل في النار وبتسيح على الرز، بتدي طعم في منتهى الجمال. بتبقى عاملة زي طعم كده الحصلة بتاعت ال- الحمامة بالظبط. الزغاليل الحصلة بتاعتها بتبقى فيها يعني حاجات كده، دهن بتاعت الزغاليل نفسها، هو برضو العصبان كده. فانا بقلبه على بعد ما بغسله كويس قوي من الناحيه ديت وبطمن انه ما فيهوش حاجه، بقلبه على الناحيه التانية. انتوا شفتوا انا فتحت الحته الصغيره بتاعته وحطيتها على سرسوب ميه، وبعدين تحاول بقى تقومي مدخله الجزء التاني زي ما شفتوا في الاول كده، لحد ما اتقلب مع بعضه. وبعد كده بنسيبه. لو في حته بتبقى القلب بتاعها صعب، انا وريت لكم بيبقى فيه ساعات الدهون تخينة شوية على فتحة العصبان، بتجيبي معلقة تكون صغيرة، اللي هي بتاعت الشاي، اللي هي بتحطي فيها السكر دي، وتزقي بيها الدهون دي جوه العصبان، وتحطيه برضو بقيته على المية. لقيتي مش نافع يتحط في المية، تفضلي تعملي على المعلقة كده وتجيبيها لجوه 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 في المعلقة، وبعدين تقومي حطها برضو في المية. أنا طبعا جت في الأول، بس هي عشان المقدمة بتاعتي راحت مني من الأول، فممكن تعيديها وتشوفيها تاني. بعد كده بنمسكه نحكه زي ما انتم شايفين كده، وبنبقى حاطين حاجة تحته. انا شايفين اللي هو البلاستيك الصفرة دي، لان الحك ده ما ينفعش ينزل في الحوض، بيسد وبيبقى وحش جدا. فانت بتحكي وبعدين بتنزلي في البلاستيكة دي الحك بتاعت اللي بيطلع منها، وبعدين بيترمى في التواليت، لكن ما يترميهوش في الحوض، بيبقى طبعا متعب جدا في الحوض. بعد كده بنمسكه بعد ما بنحكه كله، بناخده في بلاستيكة، ونفضل نحط عليه ملح وندعكه جامد. أنا دعكته تقريبا بكيس ملح من الكبار خالص اللي هم الكبير العائلي ده، الحجم الكبير. وقعدت أدعك فيه طبعا، وبعد كده حطيته في المصفى، وبرده حطيت عليه وفضلت أدعك تدعكي يعني لغاية ما تقدري. ولاني في المصفى بينزل الحاجات اللي بتنزل منه، بتنزل طبعا من المصفى. فضلت اعمل كده واشطفه في الميه واعمل تاني. بعد كده حطيته لغايه ما تلاقي ما فيش اي حاجه من اللي عليها، اللي هي الدهون او الحاجات اللي هي بتبقى عايزه تتحكي دي بقيتها يعني. بتحطيه في ميه وخل وملح برضو، وبتسيبيه يعني ساعه، ساعه ونص زي ما انت عايزه. بعد كده بنعمل بقى الخلطه. طبعا بعد ما تحطيه في الميه والخل بتشطفيه وتحطيه في مصفى عشان ينزل الحاجات اللي فيه. بنعمل الخلطة. الخلطة طبعا بنعملها زي المحشي بالظبط، بس ما بنسويهاش، ما بنسبكهاش. يعني بنضرب البصلة، وبعدين نضرب في الكبة، نضرب
الطماطم في الكبة. البصلة بننعمها قوي، لكن الطماطم عايزينها في الكبة مش في الخلاط، عشان يبقى فيها حتت يعني، ما تبقاش مية يعني، وما تبقاش عصير قوي. وبعدين بنحطهم على بعض، وبنحط عليهم ملح وفلفل اسمر، وانا ما بحطش اي بهارات تاني، هي ملح وفلفل اسمر بس، وشويه سكر صغيرين عشان الطماطم، واحط زيت، ونقلبهم كويس جدا. وبعد كده نجيب الخضرة، بتبقى أنا بحط حزمة بقدونس وحزمة شبت ونص حزمة كزبرة. تمام، عايزة تكملي تكتري البقدونس أكتر، الشبت أكتر، زي ما انت عايزة، المهم إن يبقى هما دول مكوناتها. وبتقطع كده صغير قوي على الخلطة الأولانية، وانت حسب بقى ما تشوفي الخلطة محتاجة قد ايه يعني خضرة، تعملي وتقلبي، تفضلي تقطعي خضرة وتقلبي لغاية ما تشوفي الخضرة الكمية اللي انت عايزاها. في ناس بتحب خضرة كتير قوي في الخصلة، وفي ناس ما بتحبش الخضرة الكتيرة. بعد كده بنقلبها كويس، وبعد كده بنشوف الزيت برضو، لو الزيت محتاج يكمل بنحط. وبعد كده بنقلبهم كويس قوي. بعدين بنحط الرز ونقلبه زي ما انتوا شايفين كده، نفضل نقلب في الرز. وبرده الرز نفس الحكايه، بتحطي وتفضلي تقلبي لحد ما الطماطم والخلطه تبقى يعني على بعض، ما يبقاش طماطم كتير قوي، ما يبقاش الرز ابيض قوي. انت بتويميها وبتدوقيها طبعا عشان تظبطي الحضر. بعد كده بنحط بنحشي زي ما انتوا شايفين كده المنابير بتاعتنا، بنحشيها ونطبطب عليها كده، يعني نخليها مبططة ونقص. يعني احنا بنحط الحشو زي ما انت عايزة، بتبقى بقى طول المنبار ده حسب العصبان زي ما انت عايزة، انا مبحبش كلمة المنبار العصبان ده بتحطيه زي ما انت عايزة. الطول بتاعه تحشي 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 وزي ما انت عايزة، عايزاها قصير عايزاها طويلة، في بيحبوا انها طويلة قوي مش مشكلة، بس انا عيالي صراحه بيحبوها ايه يعني الواحده كده على قطم على طول. فبعملها صغيره كده وبطبطب عليها كده بصوابعي عشان الرز يبقى مسطح، ما يبقاش مكتله، لان لو بقت مكتله هتتقطع. فبنحط الرز مسطح كده، وبعد كده بنقص الطول اللي انت عايزاه لحد ما انت عايزه وتقصي. ده كان الطول اللي انا بحبه. واعملي حسابك ان طبعا بيكش شويه في الشوربه. وبعدها هنكمل بقى بقية العصبان كله لأنه كتير جدا، وبعدين إن شاء الله كده هوريهولكوا في الآخر. الشوربة بتاعته بقى اللي هي بنحط فيها المية اللي بنحط فيها داية السلق، بنحط فيها بصل، بنحط فيها ملح وفلفل أسمر ومكعب مرق. وبعد كده بنسيبها تغلي على النار، وأول ما تغلي بنعمل زي ما انتم شايفين كده، بنخرم العصبان كده بأي حاجة، بإبرة خياطة، بدبوس إبرة طرحة، أي حاجة بنخرمه ونحطه على طول. ما تخافيش جدا، لا هيتفتح ولا هينزل الرز ولا أي حاجة. انت بتحطيه، أول ما بتحطيه هو بيقفل على طول، الحتة الفاضية دي بتقفل وبيبقى زي الفل. وده كان شكله النهائي، وكان في منتهى الجمال، وكانت أكلة حلوة قوي قوي. جربوها ومش وهتدعوا لي، ومش هتبطلوا تعملوها. والتنظيف بتاع اللي انا قلت لكم عليه ده هيبقى خليها في منتهى الجمال. وبالهنا والشفا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.